بدأنا. بدنا نسلقهم، نستعمل مية شرب اكيد يا باطل. بنحطهم على نار قوية، وبس يغلوا وتطلع زفرتهم بنقشها. وهلا بننزل بالمطيبات وبنغطيهم ليروحوا نيفا. بس تصير اللحمة نص سلقة بننزل بالبصل. البصل بده يكون حجم صغير ومكوز هيك، ونتركهم يتنهنهوا. وبهيدا الوقت حنجهز اللبن. إذا عندكم لبن معزة بيكون أفضل، وإذا ما عندكم استعملوا البقر. للبن بدنا نشا، ملح، شوي فلفل ابيض، شوي بصل بودره، شوي توم بودره. بدنا نخفقهم كتير منيح ليصيروا مزيج واحد، نضل نحرك فيهم ليصيروا هيك. وعلى الغاز وعلى نار وسط، وبنضلنا نحرك فيهم بنفس الاتجاه ليغلوا، ما بنوقف ولا لحظة. هاي من بعد 6 اشهر غليان هيك صاروا، وهيك بتكون راحت نيفة على الاخر يا رب. وهلا حنفصل اللحمة عن المرقه، وبدنا نصفي هاي المي لحتى نعمل اطيب رز. من بعد ما غسلنا الطنجره منيح بدنا ننزل باللحمه والبصل، وننزل باللبن فوقهم، وبننزل بشوي من مية السلق. هيدا الرز حيكون اطيب رز بتذوقه بحياتك، واسالني ليش. ليش؟ لانه حاعمله بميه اللحمة. مثل العادة بدنا نغسله كثير منيح لنشيل كل هيدا النشا اللي موجود. نزيد الشعيريه فوق الرز، مقلايه وسمنه حيواني، قلايه الثوم. بس يشقروا الثومات هيك ننزل بالطشه فوقهم. هيك صار عنا اطيب شاكريه او لبن بامه. يلا على السكب عليه، ريحتهم بتشل قد ما حلوة. لكن اللحمة كيف رايحة نيفه ليك. اطيب رزقه بالعالم، اطيب مي بالعالم، تشكيله حلوة. صحتين وهنا. حبي خذ الفطار لك وللشباب. صحتين يا حبيبي. كم شخص؟ 4. يلا هاي 2، هاي 3، وهاي 4. يلا صحتين حبيبة قلبي، صحتين. تعال شوي، تعال، عم تاكل منقوشة على الفطار، تعال بدي دوقك شيء اطيب، تعال. صحتين يا حبيبي. قدن وبعدك ما فطرت. صحة وهنا. وقت الفطار الشباب عم يشتغلوا. 4 مع الشوفير، يلا 1. صحتين وهنا ويعطيكم العافية. هذا فطارك. بس اثنين انتم؟ اكل. original.